بصي يا ست الكل، لو عايزة تعملي حلو شرقي شيك وطعمه ملوكي ويشرفك قدام ضيوفك من غير مجهود كبير، النهاردة هنعمل كنافة بكريمة في قالب كب كيك، مقرمشة من بره وناعمة وكريمية من جوه. في حلة على النار نحط 2 كوب سكر 400 جرام تقريبا، 1 كوب مية 250 ملي. نحطهم على نار متوسطة من غير أي تقليب خالص، نسيبه لحد ما يغلي. أول ما يغلي نضيف عصير نص ليمونة، حوالي ملعقة كبيرة. الليمون هنا مهم جدا عشان يمنع التسكير ويدي لمعة حلوة. نوطي النار خالص ونسيبه 7 دقايق بالظبط، مش أكتر من كده علشان ما يتقلش زيادة ويبقى تقيل على الكنافة. في حلة قبل ما تتحط على النار نحط 2.5 كوب لبن حوالي 600 ملي، 3 معالق كبيرة نشا ممسوحين حوالي 30 جرام. نقلبهم كويس جدا وهم ساقعين علشان النشا يدوب وما يمسكش كتل، دي تكة مهمة جدا. نحط الحلة على نار متوسطة ونفضل نقلب باستمرار بمضرب يدوي، ونركز في القاع والجوانب علشان ما تمسكش. بعد دقايق هتلاقي القوام بدأ يتقل، وأول ما يبدأ يغلي ويطلع فقاقيع تقيلة يبقى كده وصلنا للقوام الصح. نرفعه من على النار فوراً. نضيف علبة قشطة 160 جرام، 2 قطعة جبنة كريمي زي بوك أو أي نوع متاح. نقلب كويس جدا لحد ما كلهم يدوبوا ويبقى القوام ناعم وحريري. لو عايزة طعم أغنى تقدري تضيفي نص معلقة صغيرة فانيليا. نغطي الكريمة بكيس بلاستيك ملاصق لوشها مباشرة، التكة دي تمنع تكوين طبقة ناشفة على الوش. ندخلها التلاجة تبرد تماما. معانا نص كيلو كنافة 500 جرام. أول حاجة نفكها بإيدينا، لو كانت طرية قوي دخليها الفريزر 10 دقايق بس علشان تتقطع بسهولة. نقطعها بالمقص أو سكينة، بس خلي بالك ما تبقاش ناعمة قوي، عايزينها خيوط صغيرة واضحة علشان تدي قرمشة حلوة. نضيف تلت كوب سمنة سايحة أو زبدة حوالي 80 ملي. مهم جدا السمنة تبقى دافية مش سخنة. نفرك الكنافة كويس جدا بإيدينا لحد ما كل خيط يتغلف بالسمنة. التكة هنا إننا نفككها كويس علشان ما تتكتلش في القوالب. نجهز صينية كب كيك، مش لازم ندهنها لو السمنة موزعة مظبوط. نحط كمية من الكنافة في كل تجويف ونضغط عليها بكوباية صغيرة أو بإيدينا علشان تاخد شكل الكوب. ندخلها فرن متسخن مسبقاً على 180 درجة، الرف الأوسط، تشغيل من تحت بس، لمدة 10 دقايق تقريباً. أول ما تبتدي تاخد لون ذهبي من تحت نشغل الشواية آخر دقيقة علشان الوش يحمر ويبقى لونه جميل. خلي عينك عليها لأن الشواية بتاخد ثواني. نطلعها ونسيبها تبرد خالص قبل ما نحط أي حاجة. نطلع الكريمة من التلاجة ونضربها دقيقة واحدة بالمضرب علشان ترجع ناعمة وخفيفة. نضيف للشربات نص معلقة صغيرة بشر ليمون لو حابة نكهة أقوى. نسقي كل قطعة كنافة بمعلقة شربات، مش نغرقها، احنا عايزينها مرطبة بس ومحتفظة بقرمشتها. نحط الكريمة في كيس حلواني ونملى كل كوب كنافة بشكل حلزوني شيك. نزين بفستق مجروش غامق أو ورد مجفف أو حتى رشة جوز هند. ولو بتحبي مسقية أكتر تقدري تحطي شوية شربات خفيف على الوش حسب ذوقك. وبكده تبقي عملتي أحلى كنافة بالكريمة، مقرمشة من بره وناعمة وغنية من جوه وطعمها يجنن. لو الوصفة عجبتك وحابة تشوفي وصفات أكتر بنفس السهولة والنجاح من أول مرة، ما تنسيش تعملي لايك وتشتركي في القناة وتفعلي الجرس علشان يوصلك كل جديد. ونشوفكم في وصفة أحلى وأحلى بإذن الله. كان معاكم تيسير أبو دهب.